أهلا وسهلا بكم في هذا الدرس العملي المهم لكل من يدخل في جانب الإلقاء. سأذكركم بداية بالدرس السابق الذي تناولنا فيه الفكرة وكتابة الهدف الأساسي من موضوعك وبناء مجموعة من الأفكار التي تستطيع البحث عنها. سأعيد الخطوات بكل بساطة. أولاً، كتابة الفكرة العامة، مثلاً تقديم عرض في المجال التعليمي. ثانياً، كتابة الهدف العام للفكرة التي تريد إيصالها للجمهور، وهي مثلاً أن يعرف المستفيد أهمية التعليم الإلكتروني. ثالثاً، كتابة الأفكار تحت الهدف العام، مثل أفكار رئيسية وهي مدخل في التعليم الإلكتروني، فوائد وأيضاً أضرار التعليم الإلكتروني، المستقبل والتعليم الإلكتروني. أما في هذا الدرس سنتطرق لأمرين هامين، وهما نقطة البحث عن الأفكار وأيضاً قانون ترتيب الأفكار. أولاً، البحث. لا شك أن البحث له أهمية كبيرة، والوصول للمعلومة يقوي الفكرة لدينا التي نريد إيصالها للجمهور، وسأضع خطوات بسيطة للوصول إلى نتيجة قوية عند البحث عن أي موضوع. أولاً، البحث عن طريق مواقع الإنترنت. حدد الفكرة الرئيسية التي تريد البحث عنها في كلمات مفتاحية بحيث تستطيع أن تصل لها عن طريق المواقع الإلكترونية، فمثلاً كلمة تعليم إلكتروني، أهمية التعليم الإلكتروني، مستقبل التعليم الإلكتروني، التعليم الإلكتروني في الدول العربية، فوائد التعليم الإلكتروني. بهذه الطريقة واستخدامك لهذه المفاتيح ستصل إلى نتيجة لكل فكرة مفصلة لديك، وستجمع العديد من المعلومات. ثانياً، من طرق البحث هي القراءة في الكتب. إذا أردت نتيجة سريعة في الوصول إلى معلومة معينة في الكتاب الذي تم تحديده، عليك أن تحدد أيضاً الأفكار الرئيسية، ثم تتبع خطوات الوصول إلى الفهرس والرجوع إلى الموضوع، وليس معنى ذلك قراءة الكتاب كاملاً، فقط الجزئية التي تريد الوصول إليها. ثالثاً، البحث عن طريق التحدث مع أهل الخبرة ومواقع التواصل الاجتماعي، وبنفس الطريقة حتى تصل إلى نتيجة رائعة. من المهم أن تختار فكرة بشكل واضح حتى تصل للمعلومة التي تبحث عنها. نقطة مهمة في البحث هو أن تعتمد على الوصول إلى المعلومة القوية ووضع حدود للأدلة والنصوص التي تدعم ما تقوله للآخرين، مثل جداول، صور، مقاطع فيديو، استبيان أو قراءات بيانية. إذن بعد رحلة البحث ننتقل الآن إلى الجانب الثاني في هذا الدرس، وهو الترتيب. البعض يعاني من صعوبة ترتيب الفكرة، ولكن بشكل مبسط للغاية اتبع قانون البيت. ما هو قانون البيت؟ هو ترتيب عرضك أمام الجمهور من خلال الأفكار التي كتبناها سابقا، ولكن بنوع من الترتيب. أولا، ابدأ بنظام قاعدة البيت، والتي تبدأ بمقدمة عن الموضوع والتعريف بنفسك. ثانيا، الطابق الأرضي، عبارة عن الفكرة الأولى للموضوع، المعنى، الأهمية. ثالثا، الطابق الأول، عبارة عن الفكرة الثانية للموضوع، أسباب التعلم الإلكتروني على سبيل المثال، والغرف عبارة عن الصور ومقاطع الفيديو والأدلة. رابعا، الطابق الثاني والأخير وهو الختام، وماذا سيستفيد الجمهور من هذا الموضوع. إذن في هذا الدرس هو انطلاقة قوية لتبدأ الوقوف والثقة العالية، خاصة إذا تكونت لديك الفكرة والموضوع والبحث والترتيب، فأنت جاهز لمواجهة الجمهور. فقط أذكر بقانون البيت، أن تبدأ بمقدمة، ثم تعرف بنفسك، ثم تضع باقي الأفكار في الطوابق وتوزع على الأدوار ماذا ستقدم وماذا ستقول، ثم تختم في الطابق الأخير في النهاية. بهذا الترتيب ستصبح
أكثر ثقة للأداء أمام الآخرين. شكرا لكم وانتظرونا في الدروس القادمة.